الرئيس، جينا جوج مرات هنايا، هذه ثالث مرة وحنا امام المحكمه. وكيل الملك الله يجازيه بخير تعامل معنا معاملة مزيانه. بغيت نعرف اي حق هذوك الناس حلوا الباب ودخلوا، اين حق؟ اعطوني الاخوة المغاربه، الناس المسؤولين، جاوبوني، اين حق واحد تلقاه عندك في دارك، ممتلكاتك، فريشاتك، حويجاتك، كتجي ضارب بهم 3500 كيلومتر باش نجي نحط انا معني هنا عامله؟ حتى انا راه كنجفف وكنصبن وكنقضي شغل باش كنجيب ديك جوج فرنكات باش نجي هنا لبلادي وكنقول بلادي ن investir فيها. شنو لكن هذا الشيء في المغرب؟ ردوا لنا غير الفلوس، ما بغينا لا ربح لا والو. خذوا الممتلكات، ردوا نمشيو بحالاتنا، نجيو l'hôtel. لا شمين لا تشهينا الهوا ديال المغرب وبغينا نجيو نزوروا القبور ديالنا، نجيو جوج سوايع للمغرب ونشدوا l'hôtel ونمشيو بحالاتنا. الا كنا مطرودين من البلاد حيت القانون ما كايناش، نمشيو بحالاتنا.